السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم سأشرح لكم طريقة استخراج تأشيرة السعودية السياحية عبر الإنترنت، وهي طريقة لا تأخذ منك أكثر من 10 دقائق. سأوضح لكم كافة التفاصيل والمعلومات والرسوم المالية التي يجب أن تعرفها قبل التقديم على الفيزا السعودية السياحية. وفي نهاية الفيديو سأخبركم بطريقتين إضافيتين للسفر إلى السعودية للسياحة أو العمرة أو زيارة الأصدقاء والأقارب بدون الحاجة للتقديم عبر الإنترنت. أنا محمد الخضير، مدون وصانع محتوى منذ عام 2007. أحب السفر والرحلات وتقديم معلومات ونصائح تسهل وتبسط حياة المسافرين والذين يرغبون بالسفر والسياحة حول العالم. منذ 27 من سبتمبر 2019 أصبح بإمكان مواطني 49 دولة السفر إلى السعودية عبر استخراج تأشيرة إلكترونية سياحية بسهولة وبوقت قصير جدا، حيث أن بإمكانكم استخدام هذه التأشيرة للسياحة أو العمرة أو زيارة الأهل أو الأصدقاء أو لحضور مؤتمر أو حدث رياضي أو اقتصادي. التأشيرة السعودية السياحية هي من أسهل التأشيرات السياحية التي يمكنك استخراجها عبر الإنترنت حالياً، حيث لا تأخذ أكثر من 10 دقائق في تعبئة البيانات والدفع، ثم بعد ذلك يمكنك السفر إلى بلدك الثاني المملكة العربية السعودية. لكن قبل أن أبدأ بالشرح التفصيلي لاستخراج التأشيرة السعودية، يجب أن تعرف بعض المعلومات المهمة. كم عدد الجنسيات التي تستطيع استخراج تأشيرة السعودية السياحية وما هي؟ حالياً يستطيع مواطني 49 دولة استخراج تأشيرة السعودية عبر الإنترنت، وهم كل دول أوروبا، أمريكا، كندا، بروناي، الصين، اليابان، وكوريا الجنوبية، وكازاخستان، بالإضافة إلى ماليزيا وسنغافورة وأستراليا ونيوزيلندا. لكن لا تقلق، فإذا لم تكن دولتك من ضمن الدول هذا، فهناك طريقتين أخرى لاستخراج التأشيرة السعودية السياحية وسأشرحها لك في نهاية الفيديو. وبالمناسبة، إذا كنت من مواطني الدول 49 التي ذكرتها قبل قليل، فتستطيع الحصول على التأشيرة السعودية عند الوصول عبر المطارات الدولية والمنافذ البرية التالية: مطار الملك خالد الدولي في الرياض، مطار الملك عبد العزيز الدولي في جدة، مطار الملك فهد الدولي بالدمام، ومطار الأمير محمد بن عبد العزيز الدولي في المدينة المنورة، بالإضافة إلى مطار الأمير عبد المجيد بن عبد العزيز في العلا. كما تستطيع استخراج التأشيرة عبر منفذ جسر الملك فهد البري بين السعودية والبحرين، ومنفذ البطحة البري بين السعودية والإمارات. ولكنني أنصح باستخراج التأشيرة إلكترونياً نظراً لسهولتها ولكي لا تنتظر في المطار وقتاً أطول. كم مدة التأشيرة السعودية السياحية؟ وكم هي المدة المسموح بقضائها داخل السعودية؟ كل متقدم للتأشيرة يتم إعطائه تأشيرة لمدة عام كامل من تاريخ بدء التأشيرة، وبدخول متعدد، يعني تستطيع الدخول والخروج من السعودية كما تشاء. ويسمح لحامل التأشيرة بالبقاء في السعودية ما مدته 90 يوم بحد أقصى في السنة الواحدة. كم رسوم إصدار التأشيرة السعودية عبر الإنترنت أو عند الوصول؟ رسوم التأشيرة الإلكترونية السعودية أو التأشيرة عند الوصول هي 494 ريال سعودي، أو ما يعادل 131 دولار أمريكي، شاملاً التأمين الصحي والضريبة. وبالطبع هذه الرسوم قابلة للتغير بأي وقت. متى تبدأ التأشيرة السعودية؟ تبدأ التأشيرة السعودية في نفس اليوم الذي تقوم فيه بتعبئة النموذج والدفع. لنفترض أنك قمت بتعبئة النموذج في 10 يناير 2021، معنى ذلك أن التأشيرة ستبدأ في نفس اليوم وستنتهي بعد سنة بالضبط في 10 يناير 2022. هل تسمح التأشيرة السياحية بالعمرة والحج؟ بالنسبة للعمرة فالجواب نعم، أما الحج فلا بد من استخراج تأشيرة حج عبر سفارة السعودية في بلدك. أما الآن فدعوني أذهب إلى الكمبيوتر لكي أشرح لكم بالتفصيل استخراج تأشيرة السعودية عبر الإنترنت بخطوات سهلة وواضحة. ولا تنسى أنه في نهاية هذا المقطع سأقوم بشرح طريقتين أخرى للسفر للسعودية لمن هم ليسوا من ضمن قائمة الدول التي ذكرتها مسبقا. لنذهب. أول ما نقوم به هو الدخول إلى موقع visa.visitsaudiya.com. كما تشاهدون هذا هو الموقع باللغة الإنجليزية. يجب
الضغط على Apply Now، ثم يجب إنشاء حساب تأشيرة سياحية إلكترونية عبر اختيار نوع الجواز والجنسية، ثم كتابة الرمز الموجود في الأسفل. بعد ذلك الضغط على Next، ثم تعبئة البيانات الأساسية، ثم تعبئة البريد الإلكتروني، ووضع سؤال سري وجواب سري في حالة نسيان الباسورد. يجب أن يكون رمز المرور من 8 خانات على الأقل، يحتوي على حرف كبير وحرف صغير بالإضافة إلى رمز. بعد ذلك يجب تعبئة أيضا رقم التأكيد الموجود في أسفل الصفحة، ثم الضغط على زر تسجيل أو ريجستر. بعد ذلك ستظهر لك هذه الرسالة، وهي تفيد بوجود رسالة للتأكيد على بريدك الإلكتروني الذي قمت بالتسجيل عن طريقه. اذهب إلى البريد الإلكتروني وستشاهد البريد الإلكتروني موجود. اضغط على هذا الرابط. بعد الضغط على الرابط ستشاهد هذه الرسالة والتي تفيد بتأكيد الحساب. يجب عليك الآن إعادة تسجيل الدخول عن طريق الإيميل أو البريد الإلكتروني الذي قمت بالتسجيل عن طريقه والرمز المرور، ثم لوج إن. بعد ذلك وعند كل مرة ترغب بالدخول إلى حسابك في موقع التأشيرة السياحية الإلكترونية السعودية سيتم طلب إدخال رمز التأكيد. يجب عليك إدخاله بالضغط على Send the Verification Code، ثم الذهاب إلى بريدك الإلكتروني وستشاهد هذا البريد متضمنا رمز التأكيد. قم بنسخه وكتابته مرة أخرى هنا، ثم إدخال. هذه هي الصفحة الرئيسية لتعبئة نماذج التأشيرة السياحية السعودية. في هذه الخانة تعبئة نموذج لشخص واحد، أما في هذه الخانة فهي تعبئة نموذج لمجموعة من الأشخاص، وهي بالمناسبة نفس الطريقة تماما. عند الضغط على هذا الزر يجب عليك تعبئة نفس البيانات التي ستقوم بتعبئتها هنا، لكن أكثر من مرة على حسب عدد أفراد المجموعة. طبعا عند الانتهاء من تعبئة النماذج ستجد النماذج موجودة هنا. سنضغط الآن على Apply for Individual. الآن ستقوم بتعبئة البيانات، وهي بيانات جدا سهلة، وهي مكونة من 6 خطوات. الخطوة الأولى المعلومات الشخصية، الخطوة الثانية معلومات الجواز، الخطوة الثالثة اختيار التأمين الطبي، والخطوة الرابعة قراءة الشروط والأحكام والموافقة عليها، والخطوة الخامسة هي مراجعة النموذج في حالة وجود أخطاء، والخطوة الأخيرة هي دفع الرسوم. هل تقوم بتعبئة هذا النموذج نيابة عن شخص آخر؟ ثم يجب عليك رفع صورة شخصية بالمواصفات التالية: مقاس 200 في 200 بكسل، حجم 5 إلى 100 كيلو بايت، ويجب أن تكون صيغة الصورة بالصيغ التالية. طبعا هناك شروط أخرى للصورة يجب عليك قراءتها عبر الضغط على رابط Read More أو اقرأ المزيد. هنا يجب عليك تعبئة البيانات كما هي في جواز سفرك بالضبط. هنا يجب عليك تعبئة الاسم الأول باللغة الإنجليزية بالطبع، ثم اسم الأب، ثم اسم العائلة، ثم اختيار الجنس، الحالة الاجتماعية، تاريخ الميلاد، دولة الميلاد، مدينة الميلاد. يجب عليك هنا اختيار أو كتابة الوظيفة في حال كان مقدم الطلب أو الذي تقوم بتعبئة الطلب نيابة عنه قاصرا أقل من 18 عاما، فيجب عليك كتابة None. ثم يجب عليك كتابة العنوان الحالي، ثم الضغط على زر Next. الآن يجب عليك تعبئة البيانات التالية بدقة وحرص. يجب عليك كتابة رقم الجواز بالضبط كما هو مكتوب في جوازك، هنا دولة أو مدينة إصدار الجواز، هنا يجب عليك كتابة تاريخ إصدار الجواز وتاريخ نهاية الجواز، وهنا يجب عليك كتابة التاريخ المتوقع للوصول إلى المملكة العربية السعودية والتاريخ المتوقع للمغادرة. هنا يجب عليك اختيار سبب زيارة السعودية: مؤتمر، أصدقاء أو أقارب، سياحة أو عمرة. لنفترض أنك ستأتي لمقابلة أصدقاء وعمرة، أو ستذهب لمقابلة أصدقائك. هنا يجب عليك كتابة بريد إلكتروني آخر في حالة كنت ترغب باستقبال التأشيرة على عنوانين إلكترونيين، وهذا الأمر ينطبق أيضا على رقم الهاتف. هنا يجب عليك اختيار عنوانك في المملكة العربية السعودية، سواء كنت ستسكن مع عائلة أو أصدقاء فيجب عليك تعبئة البيانات، وفي حالة كنت ستقوم بالسكن في فندق فيجب عليك كتابة اسم الفندق وبياناته.
ثم الضغط على زر نيكست. هنا ستظهر لك قائمة بشركات التأمين الطبية التي سيتم اختيار واحدة منها عشوائيا لك. يجب عليك الموافقة ثم الضغط على زر نيكست. هنا الشروط والأحكام لزيارة السعودية يجب عليك قراءتها بتمعن، وبالمناسبة لقد قمت بترجمة جميع هذه الشروط والأحكام في المقالة الموجودة في خانة الوصف بالأسفل. في الخطوة قبل الأخيرة سيتم عرض النموذج كاملا مرة أخرى لتقوم بتعديل أي بيانات خاطئة ثم الدفع كما ترون في هذه الخانة. هنا ستجد قيمة التأشيرة، التأمين الطبي، ضريبة القيمة المضافة ورسوم البطاقة الائتمانية. قم بالموافقة ثم الدفع. هنا يجب عليك تعبئة بيانات البطاقة الائتمانية ثم الضغط على زر Pay Now لتصلك بعد ساعات قليلة تأشيرتك الإلكترونية على بريدك الإلكتروني. وهنا تستطيع كما أسلفت سابقا مشاهدة جميع النماذج التي قمت بتعبئتها مسبقا من هذه الخانة. وفي حالة قمت بالدفع فستجد رقم التأشيرة وتاريخ انتهاء التأشيرة، بالإضافة إلى رابط تستطيع من خلاله تحميل التأشيرة وطباعتها لتحملها معك إلى المملكة العربية السعودية. بعد أن قمت بشرح طريقة استخراج تأشيرة السعودية السياحية، وهي كما رأيتم جدا سهلة، سأخبركم الآن بطريقتين أخرى لاستخراج تأشيرة السعودية لمن هم ليسوا من قائمة الدول 49، وهذه الطريقتين تنطبق على كل دول العالم. في يناير 2020 ميلادية أصبح بإمكانك استخراج تأشيرة السعودية سواء للسياحة أو العمرة عند وصولك للسعودية عبر أي من المطارات والمنافذ التي ذكرتها مسبقا، إذا كانت تنطبق عليك الشروط التالية: لديك تأشيرة أمريكا أو بريطانية أو تأشيرة شنغن، أن تكون التأشيرة سارية أي غير منتهية أو ملغاة، يجب أن تكون نوع التأشيرة سياحية أو تجارية، الأنواع الأخرى من التأشيرات مثل اللجوء وغيرها غير مقبولة، أن تكون قد استخدمت التأشيرة مسبقا ولو لمرة واحدة على الأقل عبر سفرك للدولة التي استخرجت منها التأشيرة، ويجب أن تكون أحد صفحات الجواز مختومة من الدولة المصدرة للتأشيرة، أن يكون السفر مع الخطوط السعودية أو فلاي ناس أو فلاي أديل أو السعودية الخليجية أو أي شركة طيران سعودية فقط. الطريقة الأخيرة هي التوجه للسفارة السعودية الأقرب إليك وطلب تأشيرة سياحية، وسيتم الموافقة على طلبك عند إكمالك لجميع الشروط المطلوبة. في العامين القادمين أعتقد أن كثير من الدول الأخرى سيتم إضافتها لقائمة الجنسيات التي تستطيع السفر للسعودية عبر استخراج تأشيرة إلكترونية أو تأشيرة عند الوصول. في خانة الوصف يوجد مقالة فيها نفس الشرح بالإضافة إلى معلومات أكثر وأشمل عن طريقة استخراج التأشيرة السعودية، بإمكانك قراءتها والاطلاع عليها لمعرفة المزيد من الإجابات. أتمنى أن يكون الشرح كافيا ووافيا، وإذا كان لديك أي سؤال أو استفسار فأرجو كتابته بالأسفل في خانة التعليقات. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك. في أمان الله ومع السلامة.